يعني قاري تاني بلي مرة ربحت عطله ولا عطاو لك عطله تروح ب la Chine، قلت لهم ما نروحش. عطاو لي رحله باش نروح la Chine وما رحتش. سبحان الله، jamais شتا تزيري عطاو لي حاجة باطل قال لا. الله غالب، كل واحد كيف ما حبيتش تروح؟ علاه؟ ظروف، كل واحد وعنده ظروف شخصية ما ما خلاتكش. ما خلتنيش. إيه عرفتها. إيه. عرفتها والله عرفتها. هذاك انا مكان. كي قلت لي شغل باين تروح la Chine ومن إيه. هذه دنيا والله. إيه. بالك تروح la Chine وتولي en famille. ها هذه دنيا. كيف ندير؟ كيف ندير؟ كيف؟